أكيد عندنا نقص ونقص كثير بالأدوية، وبالتحديد الأدوية النوعية، لدرجة إنه المستودعات بدمشق عم توزع للصيدلاني قطعتين قطعتين مو أكثر. هلا انت عندك عم تجيب مواد اوليه من برا، هي بدها دولار، بتعرف انت وضع الدولار وين صار يعني. ف يعني انا بعزي هالموضوع لهالشيء.